حركات بكوميتي حاجز تحجز ايو كوميتي فلتو ايه اوكي وجل هذا انتي زخل تزربا قد ما تدلو كما يميل لها هذا ما جمرتا انا باير ندير له اتناي ستوركار فيديو دسرح تين حمش 100 شح اندحر كوينن ببر وسي زتبلو دلكم سب ناي مرعو حراي قال اندحر هالي فيديو سنيكم انصلنا حراي دحال صقم بقول نصبان انتي مسيل كامل حوي زين بتي كوميتي فلطون منقدينا عديلناين اذا ناي 3 شح متين دلوا 300 شح جن بمنقدي مزامران مرحويين يزبل له سنس منقست زفلطن ماتي ست كوميتي زفلطن بمنقدنا زاتوين تعديلا اذا 300 شح جن بزيناتنا افلطين تعديلا 300 شح تسب سلازفلط انا نغيركم الله ابيكيركم تا فيديوكم تريوا نغيركم الله هو ننبين انا دير لحاول اوكي حبيبي نسي كون صفوف كوينون السون بعلتبيتون تباهيلو تمسجينولس بكوميتي حاجه زفلت يسو ايرخم طلا يرخم نعوذ على سبيل الله اوكي سوري كاب هاجر امريكا اندبلنا كاب هاجر امريكا كاب ديسات ملي زمص قرشي ايزي كم يقولوا مسجد نيجر من الرهب خابديتات ملي دمصسي متناديتات ملي نتوم بفلو توهبوا نعوم هابو نايلن تخويننك تي فويس داني الله خدا وا اجيت تلاغزو اذا فيديو زمصت فويس مسزي مسارا هو رينا ارديناكم علينا نايز زربو لكم زربا خالت اللي خا كلير قبروا الناس هو حجي دان اندي سيد الله انتي متسار له وجعرك نو نعيم سيدهم ليكو حجي ابز على الكرسي زي بزعبا زي مزربو اللوين انا حجي انتي رخات بلا مسيلكا بزعبا نسا نهلكا سلي نصوري ترادادينا حزب زفلطو كوميتي زفلطو عديلناينا ابزيات زرب دلا كن بزعبا تخالي አይደለ مساس متسار يبلان هو عرش اوكي بقامو دحر فرحنا حجي سلي حاول صنح مامونيتي انتي كن حجزك انا نخيل مو ماتيس نعا خاريس كدحر زخون كينس انتي كن حجزك انا نخيل انا وجو انا وي مرانتاي لكم مسلك ازي زواصا زلو بيناتكم افلطكم بخالي سرح زله سرح حسي حبراو خينو خاطكم زلو اتي تغبرو لايف تاعتو سب حدا عينت غنزاب حيزو نخسرح انا زدلي حدا بزي امس عينو لينا خمس قلنا كن كوميتي زفلطو ويسو وكلت ناتو فلطات كوينوم ناتو كوميتي كيتكا او انتي كنمل انتي كنحجز زبل كون كخيل الله تبايلو كم حلالفلنا لو اي زبل انا اي زلني سلت ناي بهوت ناي خالي شغل زل يكون زو على كام حالتي خاطوعل انا كن زمحت انا حجون سب بمسمع بمرأين بمسمع عندي خسر زلو سمي اخا خير اخا زرب زرما كن كترغاغز زرب حدا سمي اخا يتفرديو نقرا ما قدي مسيوس لو صرحت لزلنا اذا يفراريحي تبل ندمرص يزوم نورو تبل سب كن بجاهم دقيلكم مرقونا انت زي كنا كن تغاغيا انا 10 سب يدم ويتبلن 10 يوم بحنت غزي توم ديخا كما يغرم صوم من سمعهم من كسمع اذا حدقي قالو قال حزبي انس انت تاريخ سلازلني مونسب كفرارح مش نكب حزبي نقول كسب مقد خفارح ايكل زي 4 نتبي سب يغن انا خقول لنخلي سب يعني مونيتر داكلو يقول زي غاغه فطاري ازيا سب يغن زربت انا حدقنا عيبت عن وشتي تنكفاتن مالتي ማለት ህይወትካ ፍሪድካ ኣብቲ ናይ ሞት ቦታ እንደላ ገጽካ ቀሊዕካ ህዝቢ ኢልካ ናዛረብካ ከለካ ግን በዘይጠቅም ነገር ናይ መሪሕነት ድሌት ተልይዋ ሓውባ እንተ ልዩ ዝስቆሎ ትምፃእ ንሳ ንባዕላ ተደልያካ ወሪያ ኣብዚ ዝምር ዓይነት ህዝቢ እዚ ስልጣን ስለደሊና ይኮናል መፂና ንስደት ኣጋጣሚ ስለዘጋጥመና ዳ እንሰርሐልና እምበር እዚ ዓይነት ኣተሓሳስባ ዘለዎ ሰባት ግን ወከልቶም ኣብ ዝክሰዱ ክእሉ እዮም ኣብዚ ምፅኦም ይምርሕዎ ነቲ ህዝቢ ስለይኮነ ግን ኣፍካ ዝሃበካ ኣብ ሙቸት ኮንካ ግን ድላይካ ክትዛረብ ግን ጽቡቅ ኣይኮነን ልዕሊ ህይወተይ ግን እትሳሰዶ ዘላ ገንዘብ ልዕሊ ህይወተይ ማዕረ ክኾን ኣይክእልን من مانيخ حج الزرب ولا خان مانيخ حنت قال تداري وحنتي مني هتبال انا مرود يا تبال قال حنت قال وا مريدا اني
انت قول حرو حرو نديو حرو يا تبال هو كم كادو على ساعات مالتي حرو ريغي هو حرو يا انا تزاريبك سلمون اما انا كون انا سيبلك اللقو انا كون زهبني يا كمان انا نتهزبي زاربول نيره هزبي كله يدوت يبلنيرو ودي مديز بال ودي كاميرا مان ودي مسكله خاطي يهبو نيرو بتخالا انه ودي مسكله خاطي يزارم نيرو سوبيم زو كيدم نتهزبي زبله زاربو نيرو اجي انا سنتا تاريخ سلازلني سب زفاعل زيا خملالك سلام حاوي تسمعنا انت هلقه شعا معلتي ابونا زخونو عبي زبولو سبات ننحدحدنا وشطنا نصري تبل قال متع اوشطكم زلو ነገር ቀዳምነት ከተጥሪለኩም ውሽጦኩም ነንሕድሕድኩም እንዳተባላዕኩም ሕጅና ሓሩ ሹዕ ማዓልቲ ስለስተዛረበት ኣይኮን ካንተ ዛረብ እሶም ዝበሉና ያሳደጊማት ሓቀ ንሕና ንድኩ ولا شو تزاريبنا هنا سمعنا هنا سينا نمبر انا افتاجف مع زنبر تزاريبهم صنعنا لا انا غرد سمعنا لها عدابه سلازل غمبر ديس خاص معتها زرباح واسطبله الك هلا هاي بالكم لنا نسمع حجي دحنا او موني ولا ساعات انا خي تزارب خلصي نبعلو جوجو انا خي تزارب خلصي ازاربهم تاشمو اي تفررهم عدلها بوم يلو تزاربو زنبره جوجو حجي انا غرد ساعات ثاني ساي تزاربكم يرب ساعتي حجي كن ابزي سلازرغم كواس نابا يمصيوا انا غرد انا غرد انا غرد نرد ايامنا خلي انا غرد واي مون قال ستري لوس نابا يمصي حوي كنا ساعات تراي نحن سمعوا نحن سمعنا نقول لهم الناس انت بدنس انت هاي بجك كم كايت عقم لك يسوس كبرس حجي انت نقول لكم سلي جقنا والجقون وا ديما دينو كلنا نعمل دلي سمعنا دلي سمعنا سلي حوي سمع لها سمع له انا جوجندي تازغاطمت تشع انا زولكو كمان ذكران تكونكا زي هوليفود دبلتي تعجاو نسو مصيو نت حزب نتم عبي سبات كدوفو من كذا كتابام سراخو هبا تليفوننا بيقربو يله نت حزب مصيخا دبلكو سمعكانيخا دلايكم تزاربو اذا ገንዘብኩም ገንዘብናይ كم دلايكم تزاربو سليون ايتعبسم يدوي زبل سبارئنا كدوفوم دلاي يزارب حزبي دمصون سمع ندلينا لنا كان حاتو قيقك ولا نتي كاميرا ما كمان الي وخاو ديلك هو داس واي ساخ ايدك هذا زي بقى زاربو لكم شو عقبه بحد ويطابلكم كازاربكم زي يعني ثانيه ايكون حجوك انا سينا شعيكم وزاربك هذا اللي حجيين تزارب نيرا يعبسوميو يفرارحوميو سغاب يهرومي امون زبل زربابو سمعي علينا هرمونا عندكم شما يتصوعكم كم تهرموهم قلنا قرمنا انا بتاع ساعات نبرستويشني تزاريب اتا لايف انا خفيتي يا سلاز نبركو اكت ساعتتي شعوسي بتعمي يفرارح نيروم يشقرروا نيروم تم حزبسي ايفن جوجو كمان ازار بوميلس يزارب كان يرويزي اذا حجي مس حزبي كوينه اب مس شحن قالين حزب كوينه زرا اخوي تزاريبه مالتيو سلازس تاي تحاوسو أنا أبزي فقدنا حتى كان أنتم معهم سبسيبة كان علي ما المكينات خلي مكينة في الغنزة أنا أكون كون زمنيرة سمعني مجمري أنا أكون كون زمنيرة ذهب نمرة ود مسكلن اتخال أيون ود مسكلن كلتي أمي ما بتم أغلاتهم زوجوا ميرم أنا دعري نرى وجو حب بيلون عبد الحريت فمريس متين عيبني أنا خوف اللي زعل زمنيرة من البعض نتهز بدقة في زارم يرى أنا جنت هسي أتفارح قوسة بنت الليو أنا حسيبي ونا فلت كتكسب كفرارح من البعض سلام حوي أرجع حتى لاتنا حزب انت إلو مسيلك توزنا بره حزبنا شو معلتي اتوما اوزنا ور سبات تمريت ام مچم توهيل كالخا اتوما اوزنا ور خا وحدات يم كاب 50 زي بوس حسابات يم نيرو مرحت بلوك يخونو مرحتي ناي اخلي يخونو تما ونوركم بتعم وحدات يم نيركم تما اوزنا وركم ابرهلنا انا خمزي سرحي يزبل نيرو نفس وكف سدتني انا سدتني يزبله اي سمعنا شو معلتي تمريت ام زموصو تملميلم يمثلنا أبرهلنا زيا ناين نيرنا عندنا بزيا تردي خني لا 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 نخل نديم زو خلو نيرم سيستري ولا نتبحيت قالن تيمس يخلو نيرم لك الله تو حزب زنبره مرحت بلوك يم تواهيلم تملميلم يمچم كايدو هايل جيجا قبلك اللي انا جيجا تو عبي سباي زنبره مرحب لوكي تي اوشنا نصري يلو تري زلغ تخكل الله غندي حسس مرحب لوكي
عبي سباي ودي ساعة ودي 7 عامتي كم يقرص خون خل اللي كتحاسب اللقي تترجع جامي عبي سوق زارو وزلوا خي سوم دك 7 دك 8 عامت زارو وزلوا خي سوم كم راح تبلغ قاتيو هلو الله أنا نسمعك لنا الصوم كينا دحان رأيو مرقاقيمكم 3-4 تسوقي له الصوم كي تم مشايخنا تم عاشوش سنجا مرحت بلوقاتهم سلام نحن الصوم كم متنا كوينا كاب حزب متنا اب تحت كومنت زصحف نبره تمريص ام يمطيم سلازلو نبره ابرهايا انتي نبر مسيلكم حجيناتنا يعني سيسري بعبي سما بتاش منهم دلو زخون عينت جيجا ونس سو ولا تزاري بندي زخون عينت جيجاس كهلو نخيل يلو جيجا دحر له تعراريم كاندي ولا توحس ديكون بوتا سلازلو تليفون تدويل واحد يكون تليفون تدويل مثلا عرفت ولا تكون ما دليل اي حجين دائما غوجو مره كلهم مونيتا مالتي ناشعو زنبره منالبات سب نناتو شجر كله خلي ناي ولقي حتى نابنت اب علم واحد زلو سب يوسد اب علم واحد زلو يسب يوسد አዲስ አበባ ዘኸደ ይኹን ናብ ዝተፋለ ቦታ ዝወፀ አይነ ሰብና ኢልና ኢና ንሐግና ሕግ ውጥና ምናት ናለም ዋጭልኩም ስለተሰድዎ ዘለኹም ስለትልምኑ ዘለኹም ማለት እዩ እዚ ሕና ከዓ ምናልባት ደቀይ አዲስ አበባ አለው አይተወስድኒ ካዝበልና ያሰብ በወዱ ጎሩና አና አጥሪፍና ወይ ጸሪፍና በወዱ ኣብ ቲክቶክ ዝቅልቀል ድላይ ዘረብ ሰባሎ በወዱ ጎሩና አና አጥሪፍና ምናቱ ሰቆለ ይውን ኢልና ሰቆሎ ቲክቶክ ተሊ ሰቆሎ ሕና ግን አባለም ዋጭ ዘሎ ኢና ነብይና ያ ተዛሪብና በዚህ ተላዓለ ሰብ አሙንጓአቲ መቸም አግርግር ገርና ማለት እዩ ናብ ጠርፋቲ ስለዚህ ምናልባት ከምዚ ወዲ ከምዚ ናይ ደቆም ዘይወሰዱ አዲስ አበባ ዘለው ንሊቢያ ዝኸዱ ናይ ዘይወሰዱ ንኤርትራ ዝኸዱ ዘይወሰዱ ሰባት ተቀየሙ ክዛረቡ ክሉ እና ከዓ ዘሎ ኢና ናይ መንግስቲ ኣና ዝምልከተና ይኮነን ናይ WF ተቆይኑ ማለት እዩ ዝቆፃፀር እዩ ንሳር አራሪስ ይቆፃፀር እዚ ግን ተለሚን ዝመፀና ንመታን ንክበፃሕና ህልው ሰብ ይጠቀም ኢልና ሕግ ውፅና ንዕኡኻ ህዝቢ 99 ደር ተቀቢልዎ ተሓደ ስለ ዝቆረ أنا بس زقدسن نقرأ يكونكم نهل كل هذا تقبلوا حد سبك قيام خلينا يود زي وسده إذا تود خمسة تزارو هزبي لنا تيلوها تقول زارو زلقة هزبي مناتو تعرف نحن حسابات قدولسي بس قافير زي عقب سوونا له حجن تايقبلنا مسيلك بقدام يتزاري دك نستيوسي مرة حوي حنساب أود الله دك نستيوسي بوزح دك نستيو حجزاز دلي عصابات اللوا صبصب ناي دك نستيوس هابني لا تجزي سلستجزي دوي دلك تليفون كاي تلعلوني هذا اللغة زوح وحدة تحواتنا انتنا أود الله دك نستيو نحجز ندلينا تنا أود الله دك نستيو قصرا ندلينا بلا اللوا انت خيلك تليفون قال علاني شجر يقولون الحجين تايدا متاع أنا يدك نسيو حجي أسمريسا بتقول لا يتفلتني نعاون أنا حجي تاعو سبسيبه بتقول أولادك نقدر كايلاتني أقعد أمي no أيتك أقعد أمي no أيتك أقعد أمي no أيتك أيتك no أيتك